Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности. И назад ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя. Моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. ماريسا من بعد ما عرفت إنه ابنها عايش عم تحاول تلاقي حدا يساعدها لتقدر توقف بوجه دينيس، بس ما لقت قدامها غير عمر اللي عم يجهز حاله لحكم الإعدام يخبرها المعلومات عن خطط أخته للسلطان. ألتام ما عم يقدر يصدق إنه المستشارة الأقرب له هي أخطر عدو عم يهدده، ودينيس بكل بساطة بتقدر تقنع السلطان ببراءتها وبتدبر لها تهمة لماريسا وبتأمر بتنفيذ حكم الإعدام بحق عمر. أولغا بتشوف اسكندر وبتقرر تساعده وبتقبل إنها تجي معه على تركيا. ماريسا بتقرر إلغاء كل أحكام الإعدام بتركيا. تفضل. طلبتني يا خانم؟ يلا خبرني شو يلي صار وقت تنفيذ الإعدام بعمر. بدي أعرف كل التفاصيل. عمر باشا لساته عايش يا خانم. شو قلت؟ عايش؟ أنا أمرت بإعدامه. ماريسا خانم ألغت كل أحكام الإعدام بالدولة. ماريسا؟ ليش مين بتكون هي اللي اسمها ماريسا؟ هي شو إلها علاقة لحتى تلغي أحكام الإعدام؟ ليش هي الجاهلة بتعرف شو معناته هذا التصرف لحتى تعمل هيك؟ بهالقانون اللي أصدرته صارت بتقدر تحكم بالدولة مثل ألتام باشا. لكن فوراً بتروح بتبعته عن منفى قبل ما تطلع قرار وتلغي هذا الحكم. رح ساوي كل شي بيقدر عليه يا خانم. ايه يلا روح. ماريسا، ماريسا، هاي اللي اسمها ماريسا رح تجنني. تفضلي. مرحبا. أنا كان بدي أطلب منك شغلة صغيرة. شو هي؟ أنا وشوتاف بدنا نترك القصر. ما فيني. أنا ما عندي حدا أعتمد عليه بالقصر غيركم أنتو. إذا بدك دكاترة أنا بقدر جيب لك بدال. أنا ما قصدي على الدكاترة، أنا بدي حدا أقدر إني أوثق فيه. يا أما رح ضل لحالي هون، فهمتيني؟ ايه فهماني، بس نحن هون طول الوقت خايفين. من شو خايفين؟ أنا لغيت أحكام الإعدام. ماريسا، هن بيقدروا يؤذونا بأي طريقة، بيقدروا يحبسونا أو يسمونا. لهذا السبب أنا بدي إياكم هون معي. لا تخافي إما، من هلأ كل شي رح يتحسن، أنا بوعدك. روحي. ماشي الحال. تصبحي على خير. طمنيني، قولي لي شو قالت لك؟ ما سمحتنا، قال هي بدها حدا توثق فيه هون. خلص لكن لا تزعلي، بكل الأحوال لازم حدا يدير باله على السلطان. المهم عندي إنه نحن مع بعض، وهذا أهم شيء عندي. شوتاف خلص لو سمحت.
شو عم بيصير معك إما؟ حاسك عم تتهربي مني. أنا مزعلك بشي؟ لا. شو القصة لكان؟ أنا ماني مناسب لإلك؟ لا لا، مو هيك. الفكرة إنه أنا ما بستاهلك. إما أنت عم تمزحي معي؟ أنت هلأ عندي أهم شخص بالدنيا، بتعطيني القوة وبتعطيني الشجاعة. أنت غامرتي بحياتك كرمال تساعديني، وهلأ عم تقولي ما بتستاهليني؟ شوتاف، أنا غلطت. أنا من فترة كان في عندي علاقة مع شخص تاني. خليني أمشي. يعني أنت بتحبيه؟ أكيد لا. أنا بحبك وبموت فيك. ما بعرف كيف صارت معي هالشغلة، كل شي صار فجأة. إما كل اللي صار ما بيهمني. ما بيهمك؟ لأني كتير بحبك. عن جد؟ إيه أنا بحبك، ليكي أنا بعرف إنه البنات بيخجلوا أساساً من هيك شغلة، بس أنا ما بفكر هيك، ما بفكر بهي الطريقة. بعدين أنا ماني أحسن منك. لأني بغيابك كمان. لا لا تحكي ولا كلمة، ما بدي أعرف شي عن الموضوع إلا إذا كانت شي وحدة من الحرم لك، لأنه ساعتها لازم تنتبه، لأنك رح توقع حالك بمشكلة كتير خطيرة، خصوصي إذا بيوصل الخبر لعند دينيس. القصة كانت مع دينيس. شو قلت؟ بس أنا ما كان بدي يصير هذا الشيء وحياتك. بصراحة أنا مستحيل فكر فيها بهي الطريقة، بس هي أجبرتني على هالشيء، وأنا ما قدرت أعترض على اللي بدها إياه. إيه أنتي معك حق، أنا بخاف منها، بس بوعدك إنه هالشي ما عاد يتكرر بحياتي. أنا ما عاد لبيلة طلباتها بنوب، ولا بدي أسمع كلمتها بالمرة. طول ما نحن هون ما فيك تعترض. مين قال لك؟ هي مفكرة كل لازم يخدموها وينفذوا لها رغباتها الحقيرة كمان. شو ما عملت ما رح أعملها ولا رح أتراجع بكلمتي. تفضل، شو بدك؟ دينيس خانم طالب الدكتور. بدها يعني؟ لا، الدكتور شوتاف. ضروري؟ ايه، هي أوامر الخانم. ايه يلا روح، الخانم طلبتك لعندها. ايه رح روح لحتى اشوفها، وبدي حاكيها بالموضوع. ايه وانتي انطريني هون، راجع لك. شو شبك واقف؟ تحرك قدامي يلا. تعال لهون، صار لي زمان ناطرتك، بس انت مو فاضي لي، ملتهي بحبك الجديد. ليش أنا قصرت بشغلي شي مرة يا خانو؟ لا، بس هالفترة صاير قوي، وهالشي كتير عاجبني. بتتذكر لما كنت ناوية أخصيك ولا بدك ذكرك؟ وهلأ أنت عم تحب وتعشق، وهالشي مو وقته هلأ. بدك تروح من هون؟ إيه بس إذا إما بتروح معي
وهلأ ماريسا ما لها موافقة على هالشي. ماريسا؟ أوه. تعرف إنه اسمي له وزن كتير كبير بهالقصر؟ فيني أنت وإيما خليكن تطلعوا من هالقصر، بس في عندي شرط واحد، إنك تنفذ آخر طلب رح أطلبه منك بدون اعتراض. وشو هالطلب؟ شامم ريحة هالعطر الحلوة؟ تاخد العقل وتسحر الواحد. بدي إياها تكون قاتلة كمان. سم مرة تانية؟ رجعتي تحاولي تسممي ماريسا؟ أنا آسف، ما رح أعمل لك هذا الشيء. ما بدك؟ لكان رح حطك بأكتر زنزانة سرية وما حدا سمعان فيها بالسجن كله. حتى ماريسا ما رح تعرف وينك، وإيما ما رح تقدر تلاقيك كمان، وما حدا رح يقدر يطالعك من هنيك، بس لأنك قررت تضحي بحالك مشان تساعد حارسة الحدود المدللة بهالقصر واللي تاركتك جنبها مشان تساعدها. لهيك الموضوع بيرجع إلك لحالك. بس ما عندك كتير خيارات، يا بتموت من الرطوبة والمرض يلي بقلب السجن، يا بتروح انت والمرة اللي بتحبها وبتعيشوا حياتكن. شو قررت؟ موافق، رح نفذ لك طلبك، بس أنا بدي العدة تبعي، مشان هيك لازم روح جيبهم. لا، انت رح تضل قاعد عندي هون لتخلص يلي طلبته منك، وأنا بقلن يجيبوا لك يلي بدك ياه. وينه شوتاف؟ ليش ما رجع؟ الدكتور هو عند الخانم ورح يبقى هنيك للصبح. للصبح؟ يعني هو منيح هلأ؟ ايه بس طلب مني خبر حضرتك ما تنطري اليوم. ماشي، أنا بالأساس ما كنت رح أستنى. تفضل. فاضي تستقبلني؟ ايه اكيد، تفضلي. هدول الأوامر تبع أخي؟ يعني انت بتعرفيهم؟ لا، بس أنا بعرف خطه. برافو إنك عم تطلع على كل شيء بخص القوانين. انا ندمان على القانون اللي طلعته. هلا ما عم تهتم بشي غير بالسلطة. معقول السلطة بتغير الواحد هيك؟ ما بتوقع. ماريسا لساتها بتحبك لهلأ، وانت فيك تتأكد من هذا الشيء. وكيف بتأكد؟ أنا في عندي طريقة قديمة ومجربة، كانوا يستعملوها بالحرملك من زمان كتير. شو هي؟ العطر وريحة البخور بيقدروا يحركوا الأحاسيس، وإذا أنت بتهديها هيك عطر لماريسا
رح يدوب قلبها عليك. ايه بس لإمتى؟ أول ما الريحة تختفي رح تروح كل هالمشاعر. مين قال لك هالحكي؟ العطر وريحة البخور بيزيدوا المشاعر الموجودة واللي حاسين فيها بس عم نخبيها. وماريسا شايفة حالها ما بدها تورجيك إنه هي بتحبك أبداً، لهيك لازم تساعدها وترتاح. يمكن أنا نسيت خبرك، بس ابننا أنا وماريسا عايش. ألف مبروك لك. أنا غلطت وقت شكيت فيها على الفاضي. هي بتحبك أنت والطفل. أنا رح أروح خبرهم يجيبوا لك العطر من الحرم لك. ماشي. بدك شي تاني يا خانم؟ نادي لإيما. دكتور شوتاف، تفضل. وصلي هي لألتان. روحي لعنده. دكتور شوتاف، حاجتك نوم بقى. انت هون بجناحي أنا مو بغرفتك. وين القنينة؟ امشي، يلا تحرك. راح. تفضل. هذا إلك. هلأ أنا فيني أمشي؟ استني شوي. في ريحة كتير غريبة بهذا العطر. حاسه حلو كتير. انتي بتحبي هيك ريحة؟ ايه، ما انتي صاير شي معك؟ ما في شي، بس موجوعة شوي. تسمح لي روح أرتاح؟ ايه روحي، بس بعتيلي ماريسا لو سمحتي. حاضر. بدك يعني؟ من وين هي الريحة؟ ريحة عطر نسواني. شو عجبك؟ جايبه هدية لإلك. لا، ريحته
مو حلوة. عفواً، يمكن اجيت بوقت مو مناسب، بس كنت حابة اجي على بكير مشان صبح عليك. صباح الخير آيغول. أنا عندي كتير شغل. ايه أكيد أنا ما رح أعطلك. على فكرة العطر ريحته كتير حلوة. كتير عجبتك؟ ايه كتير حبيت الريحة. خديها لكان. إلي أنا؟ ريحته عن جد كتير بتسحر. من وين أنت جبتوا لها العطر؟ جابوا لي إياه من الحرم ليك. لكان صرت أعرف سر الجواري اللي عندك. يسلمون قالتان. هاي الهدية كتير غالية على قلبي. آيغول، تعالي معي. أنا بحبك أنت وبس. أنا أهلين أكسانا، تفضلي. أنا في عندي إليك خبر. حاسة إنه هالخبر مو كتير منيح. بصراحة شوفي، اسكندر سافر وراح من هون. لوين سافر؟ هو رجع على بلده. فيودور امبارح شافه. طيب كيف؟ سافر لحاله؟ لحاله؟ ايه. واضح إنه هو ما قدر يسامحني.
ويمكن مزعوج من حاله، وبسببي صار معه فضيحة بعد ما طلعت عليه إشاعة إنه محتال. بترجاكي سامحيني، ما كان لازم قلك، بس أنا كنت عم حاول ساعدك. كان بدي بعد تايسيا عن حبيبك. ما حدا فيكن غلطان، صدقيني. لو كان عن جد بيحبني ما كان تركني وراح. مو مشكلة، يمكن الحق معه، صح؟ بصراحة ما بعرف شو هو الصح، ما بعرف. بدي روح أشوف الأولاد. ابقي تعي لعندي. أكيد؟ ناطرتك إيه؟ ما تزعلي. شكراً كتير. أنوشكا، لا تزعلي مني، بس أنا سمعت كل الحديث. أنتِ لازم تروحي على تركيا. مشان شو؟ إذا هو ما تنازل يجي ويودعني. أكيد في سبب ورا هالتصرف. لازم تحاربي مشان اسكندر لأنه حبكن حقيقي. أنا ما شفت مثل حبكن هاد. أنا ما قدرت حافظ على حب حياتي وعشت كل عمري ندمانة. بس أنتِ هلأ ما في حدا واقف بوش حبك لاسكندر. ما عندك أهل يمنعوك من السفر، وأنتِ كنتي من قبل بتركيا ولهيك سافري. فيرا، ما رح يخلوني فوت على القصر. بس معي بفوتوكي. أنا رح سافر معك. بكرة رح روح أنا وياكي. طيب، شكراً كتير. إذا هيك أنا طالعة أتمشى. إيه، روحي غيري جو. مرحبا أنوشكا. ليكنا رجعنا التقينا مرة تانية. أهلين أوسيب، شو كأنك عم تراقبني؟ لا، شو عم تحكي؟ بس بالصدفة كنت مارق جنب الضيعة. وأنت ليش عم تتمشي لحالك هون؟ هالمكان عم وضعه. بكرة مسافرة أنا ومانيفة على تركيا. معقول مسافرة؟ والأمير تبعي وينه؟ هو سافر على تركيا. ما أخدك معه؟ هيك أحسن. ليش كل شي ما عم يزبط؟ وليكك أنت كمان رح تسافري. شوفي، شو رأيك تروحي معي على البيت لتودعي أمي؟ لسه في معك وقت منيح. ما بلحق أسيب، لسه بدي ضب أغراضي كمان. لا بتلحقي، وأنا بنفسي برجع بوصلك لهون. يلا امشي، أمي رح تنبسط فيكي، على طول بتسألني عنك. طيب رح روح، بس ما فيني طول. إيه طبعاً ما رح نطول. وقف وقف. يا أهلين. أمي ليكي من معي، جايب لك ضيفة بتحبيها. مرحبا ألفتينا. أهلين يا أنوشكا الحلوة. منيح اللي اجيتي معه لأنه الفطاير صاروا جاهزين، بس بالأول خلوني حط الإبريق على النار لنشرب شاي. بس أنا ما فيني يلا طول. على السريع فوتي لجوا، تعالي معي. تعي
رح دوقك فطاير بحياتك ما أكلتي منهم. شو اللي ممكن يكون صاير معها؟ ما بعرف. لما رجعت من القصر كانت كتير مبسوطة. بعدين لما اجيت لهون كنت مفكرها نايمة. كان في ريحة قوية كتير، مثل ريحة البخور المشكل يلي هي عادة بتحبه. لهيك فتحت الشباك. بعدين قربت لشوفها، لقيتها نايمة بهذا الشكل وما عم تتنفس. ما تلمسوا أي شيء موجود بالغرفة. بس يجي رئيس الحرس ليشوفها رح يعرف شو يلي صار له. رح يفكروني أنا اللي قتلتها. مو صحيح، أكيد رح يوصلوا للحقيقة. أكيد رح يعرفوا. شو أصيب مطولة؟ هلأ رايحة أشوفه، استني. شبك يا ابني؟ حاولي تعملي شي، مو حابب تتركني. لو كانت مبسوطة معه ما كنت تدخلت، بس هو ما بيحبها، ليكو هلأ سافر وتركها. شو بدها تعمل بتركيا لحالها؟ حاولي تقنعيها إنه تضل عنا. شلون بدك يعني أقنعها؟ جيران عم يقولوا إنك بتفهمي بالسحر. بترجاكي حاولي، بلكي بتضل هون. أنا ما فيني أعيش بلا هالبنت، وهيك أنت رح يصير عندك كنة بالبيت ويمكن أحفاد. إيه، أنا في عندي تعويذة ستي علمتني إياها، خلينا نجربها عليها. جربيها يا أمي. حجربها بس دير بالك اوعك تخليها تفوت على الكنيسة لو شو ما صار، لأنه وقت التعويذة رح يروح مفعولة. عم تفهم علي؟ عم أفهم. إيه منيح، يلا. شو قال لك رح يطول؟ لأنه بلشت تتعتم وبدي أرجع. أصيب عم يعمل جهده ليخلص ويوصلك على الضيعة. إيه تمام. يا حلوة، ليش شعرك هيك؟ كتير منكوش، خليني مشطه شوي. خلاص بعدين بمشطه. طيب مثل ما بدك. يا مشط يا مشاط مشط لشعرة، يا مشط يا مشاط مشط لشعرة. عم تقولي شي لأنه ما كتير عم بسمع. لا، أنا عم صلي لك مشان تتوفقي وتكون رحلتك على تركيا كتير منيحة. بقدرة هذا المشط شو الحركة وخليها عنا.
تخليها تروح. ضل هون بقدرة هذا الموج. خلصنا. أنا خلصت إذا بدك تروحي. مو سامعة؟ أنا شو؟ عم قلك صار فينا نروح. ليش لوين بدنا نروح؟ أنا ما بدي أترككن وأروح لمحل. إما إما بترجاكي هلأ مو وقت الزعل. الموضوع أخطر مما بتتخيلي. أنا قتلت آيغول. شو؟ على فكرة بيني وبين دينيس ما صار شي امبارح. ما صار شي؟ أنت عملت لها سم وقتلتها لآيغول؟ مستوعب إنه كان ممكن تقتل ماريسا؟ هلأ صار فيك تكون متأكد إنه دينيس رح ترجع تطلبك مرة تانية. بس دينيس امبارح وعدتني إنه هذا آخر طلب رح تطلبه مني. شوتاف؟ معقول أنت لهلأ ما فهمت هالمرة؟ هاي وحدة ما فيك تصدق الحكي تبعها ولا وعودها. أنت ما خطر على بالك إنه هي عم تضحك عليك؟ مو أحسن من إنه تقتلنا أنا وياكي يا إما؟ هي بالأخير رح تقتلنا سوا، وإمتى ما بدها. قلي كم واحد لسه بدها تأمرك تقتلها ياهم؟ خلص بكفي. لازم تروح لعند ألتان وتعترف له. طيب بلكي ما صدقني. دينيس بتقنع إنه ما له علاقة وأنا عملت هالعطر لحالي وساعاتها بيعدمني. بس ماريسا لغت أحكام الإعدام بالدولة. وشو يعني؟ بزتوني بالسجن وهني يكفي 1000 طريقة ليقضوا فيها على الواحد. تعرف؟ الواحد يموت مرة واحدة بحياته أحسن ما يموت من الخوف كل عمره. ايه بهي انت معك حق. معك حق، بس أنا خايف كتير منهم. أنا كمان كتير خايفة، بس ألتان من قبل سمعني. لازم نروح نحكي له كل شي عن دينيس قبل ما تقتل ماريسا أو حدا تاني. ايه يا إيما، مع إنه مالي كتير واثق، بس لازم روح. أنا بدي روح معك. ايه تفضلي. تفضل. عفواً يا مولاي، الدكتورة إما والدكتور شوتاف مصرين يفوتوا يقابلوا حضرتك. دخلوا. بترجاك يا مولاي تسمعنا لأنه الموضوع خطير. لهالدرجة خطير؟ الموضوع له علاقة بحياة ماريسا وبنفس الوقت له علاقة بموت آيغول. شو؟ احكوا بسرعة، شو اللي بتعرفوه؟ الخانم أمرتني حط سم بأنينة العطر يلي عاملتها.
كان قصده انه توصل هالعطر لماريسا، بس ما بعرف كيف وصل لايد ايغول. هاد نفس العطر اللي ريحته طيبة واللي انت جبتي لي اياه الصبح؟ دينيس أمرتني أخده من عندها ووصل لك يا لهون. ودينيس خانم أجبرتني إني زيد عليه سم قوي. وهذا هو، أنا لقيته بغرفتها لآيغول. دينيس كان بدها ياني أعطي هاد العطر لماريسا، بس طلع من نصيبها لآيغول. دكتور، آيغول اليوم ماتت بسبب هذا العطر؟ ايه. امشوا معي لشوف. بعتذر منك مولاي، بس الخانم عم ترتاح، هي ما نامت. اطلعي. خليكن هون. شو عمتي نايمة؟ تعبانة شي؟ قلقان. مشي الحال ماتت. مين؟ ماريسا؟ ما بعرف ليش كان عندي إحساس بهالشي قلقان. أكيد هذا الدكتور شوتاف، لأنه كان ناوي يترك القصر هو وإيما، بس ماريسا ما سمحت لهم. ما خطر عبالي إنه ممكن ينتقم منا بهالطريقة. دينيس اللي ماتت آيغول. آيغول؟ آيغول معناتها اللي سممتها أكيد زليخة. كانوا عم يتقاتلوا على غولي خان، وزليخة كانت تغار كتير عليه، بس لازم تقبضوا عليها بسرعة. أنا برأيي زليخة ما دخلها. دكتور، شو معناته هالشي؟ هالشي معناته إنه مقبوض عليك يا عمتي.